الترشيحات للأسف هي فيها 4 منتخبات صحيح، لكن في مواجهة قوية ومباشرة بين المغرب وفرنسا، وهي المواجهة التي ستترك أو سنستغنى فيها للأسف عن أحد المنتخبات المرشحة، واللي أنا كنت نتمنى أن واحد من الثلاثة المنتخبات اللي بنسميها لكم تو هي اللي حتكون زوز منها في النهاية، المغرب، الأرجنتين، فرنسا، رغم قوة إسبانيا في الشكل الفني وفي قدومها من الخلف. المغرب تقابل فرنسا في الدور القادم، إسبانيا بلجيكا، النرويج إنجلترا، وفي المباراة الأخيرة يلتقي ميسي مع سويسرا، أو عفوا الأرجنتين مع سويسرا. أبدأ في محور مهم وآخر يتعلق بالدور القادم، عنوان يتصدر الكثير من الصحف، وهو الاستنزاف البدني، لإضافة أولا دور آخر بعد دور المجموعات وهو دور 32، ومباريات عديدة انتهت بالأدوار أو بالأشواط الإضافية. من يستطيع النجاة حتى النهاية؟ هذا في علم الغيب، معناها ولو أنه نتحدثوا على تطور الأساليب العلمية، تطور الاستشفاء اللي يقع حتى بعد المقابلات، وعلى الحمامات الطبيعية بالثلج وغيرهم، ونعتبر وانه اليوم شوف اذا كان فما حافز هو كاس العالم، معناها اللاعب اذا كان فما حافز باش يوصله هو كاس العالم. تقول لي استنزاف، انت عندك بالقانون عندك 26 لاعب، اذا كان انت تركز على 13 و14 لاعب تواصل معاهم الى الاخير، معناها عندك مشكله، مش قادر باش توصل الى الاخير. نعتبر لهنا وانه الحقيقه معناها في صوره اوليه، وانه اذا كان فما منتخب عنده مثل الفريق الاصلي مثل البنك نتاعو تقريبا هو المنتخب الفرنسي. المنتخب الفرنسي عنده دكه ما شاء الله قويه وقويه جدا، وبالتالي المنتخب الفرنسي ربما يكون اللي اكثر عنده اكثر امكانيه، وانه سيكون نفس في الثلث بدنيا في الثلث الهجومي عندهم موفرة لاعبين بدنيا، الثلث الهجومي والدفاعي والوسط، وما تقولوش ما شاء الله لان الوضع نرجع لك، ما تخوفوش جمال، نرجع منتخب عادي جدا. لا جمال مرتاح، غدوه حلقه غدوه يا نادر، رجله اليمين تلقاه نرجع لك يهز تلقى كان لقيت رجله تهز، ما نعرف ان الوضع نرجع لك بإيجاز شديد السؤال اللي وجهته لنادر. أنا نرى فما زوز فرق لو تمر من الدور القادم ستشاهد أكبر مفاجأة، هما المغرب والنرويج، لأنه النرويج فريق يمشي بصمت كبير، وعنده تقريبا تنظيم دفاعي وسط ميدان، وفي الهجوم عنده انسان غير عادي. فاعليه المهاجم هالاند هو لا فريق كامل باش توصل الغادي، فريق كامل عطاها 8 الجاتوزو هذا، انا عطاها ذهابا وايابا. والمغرب لو يمر من فرنسا سنحتفل نهار 19 جويلية، سنكون في نيويورك إن شاء الله. جمال، الحديث على هذا الشق البدني مهم بالنسبة لمنتخب المغرب، ومهم أيضا من جانب آخر للمنتخبات التي لديها لاعبين أعمارهم كبيرة لكن جودتهم مهمة في الملعب، لا يمكن الاستغناء عنهم مقارنة باللاعبين اللي موجودين في البنك. هذا الاستنزاف مرهون بإنجلترا بالدرجة الأولى، الأرجنتين بالدرجة الثانية. هذه المنتخبات ماذا ستصنع في ربع النهائي لمواصلة العمل بنفس الضغط البدني الموجود في المونديال؟ هو صحيح المونديال مختلف، الاستنزاف البدني أيضا اليوم لم يعد متعلق فقط بالمباريات، بنمط المباريات وإيقاع المباريات أو بخوض 120 دقيقة فقط، يعني أحيانا إلى الضربات الترجيحية. هو أيضا مرتبط بالمسافات التي يقطعها كل منتخب، صحيح. لأنه اليوم مثلا المنتخب المغربي أكثر منتخب قطع مسافات عبر الطائرة، يعني التنقلات، لأنه من ولاية إلى أخرى، المكسيك ثم العودة، فهذه كلها أيضا عوامل اليوم. والتوقيت أيضا، لأنه التوقيت ملي كتكون مقابلة مبكرة، هذا أيضا ونادر يعرف هذه الأمور أكثر منا، حتى الإصابات
يعني نسبة الإصابة تزداد أكثر يعني بالنسبة للاعبين. لأنه لماذا نتحدث عن مونديال يجرى في 3 قارات، الولايات المتحدة الأمريكية، كندا، المكسيك، زائد أنه كل ولاية يعني داخل الولايات المتحدة الأمريكية مثابة دولة، لأن التنقل من ولاية كأنك تتنقل يعني من دولة إلى أخرى. ولكن الإيجابي أيضا أنه اليوم أيضا تطورت الأمور، الجوانب العلمية، جوانب الاستشفاء، جوانب يعني المحافظة على جاهزية اللاعبين، هذه الأمور أيضا تطورت كثيرا يعني بالنسبة للمنتخبات، وبالتالي أصبحت تجد الحلول مثل ما مثلا وجدها المنتخب الأنجليزي أمام المكسيك، لأنه خاض مباراة في ارتفاع يعني كبير عن سطح البحر لم يعتد عليه لاعب المنتخب الأنجليزي، لأن أعلى ارتفاع في إنجلترا لا يتجاوز يعني 200 متر. فبالتالي هذه أيضا ظروف واختبارات بالنسبة لهذه المنتخبات. والجميل أيضا أنه عدد من المدربين لا يختبئون يعني خلف الأعذار، لا يختبئون خلف المبررات حتى يحافظوا على الجاهزية الذهنية للاعبيهم أثناء إجراء المباريات. نادر، باختصار حول هذا الموضوع، إنجلترا في وسائل الإعلام وفي الصحف هي المنتخب الذي متأثر، خاصة من ناحية المشاهد اللي شفناها بعد المباراة، سقوط بيلينغهام، عدم قدرته على التنفس إلا بصعوبة. هذه مؤشرات تقول بأن منتخب إنجلترا استنزف. لها أسباب منطقية جدا في كرة القدم من وجهة نظري. طبعا مهما تطور الاستشفاء وحداثة، يبقى شيء مهم، معدل العمر للاعب، سرعة الاستشفاء للاعب اللي تحت 30 سنة يختلف على فهنا. دائما بتحط في المعيار معدل أعمار كل منتخب، هذا سبب رئيسي. والسبب الثاني والأهم هو استحداث البطولات، وفرة المباريات خلال الموسم، لأن أنا لا أختزل المشاكل البدنية أثناء البطولة في كأس العالم في حد ذاتها. نشبهها لك ونقرب الصورة. سيارة ماشية 50,000 مش زي سيارة ماشية 100,000. كل ما يستهلك اللاعب من خلال المباراة لاحظنا معناها استحداث البطولات. اليوم لما أنا أشرت لنقطة الشامبيونز ليج مهمة، معدل الكيلومترات اللي تقطع أثناء مباراة الشامبيونز ليج أعلى كيلومترات، بالتالي اللاعب يستنزف في حاجة اسمها مخزون بدني للاعب. اليوم الأدوار النهائية في كأس العالم نسبة 90% يلعبوا في الشامبيونز ليج، يلعبوا في أوروبا. في استحدثت بطولة الأمم الأوروبية، بطولة أوروبا، بطولات الكأس، حتى السوبر بدا يلعب من نص نهائي وربع نهائي، الدوري الاتحاد الإنجليزي. فالبطولات والكل اللاعبين لاحظنا يعاني، أصبحت الراحة قليلة جدا أثناء الموسم. فاللاعب يجي لكأس العالم مجهد. اليوم مهما تطورت سبل الاستشفاء، أعتقد اللاعب حيواجه مشاكل كبيرة، خاصة إذا قورن هذا الشيء بالتركيز الذهني، لأن أكثر شيء يرهق اللاعب إلى جانب المجهود البدني والجري أثناء الملعب لما يفكر اللاعب. كل ما يمشي لأدوار متقدمة كل ما بيزيد نسبة التفكير في اللاعب، فبالتالي نسبة الإعياء بتكون أسرع. اللاعبين اللي جو وانت درت معنا أشرت للمنتخب الإنجليزي، المنتخب الإنجليزي يلعبوا في أكثر عدد مباريات، مجهود البدني في الدوري الإنجليزي أعلى، يجروا أكثر، يلعبوا في أدوار متقدمة في الشامبيونز ليج. اللاعب يجي مرهق لكأس العالم، وخاصة لاحظنا الدور الأول يقدر يتكيف. اللاعب عنده فرصة يعوض